دونك سي بون نرجعو ديالنا باش نكملو لافيش بوبليسيتير ديالنا. دوك هاد لا فورم هادي زدت هي كبرتها شويه، لا هي كبيره. دوك باقينا لوتي التكست هي نكليكي فيها هنا ونكتب دوك شنو سميتها فطور كومبلي سي ماجيسكول، ونهبط لتحت. شحال قلنا 25 دي اش لا اسباس. الوغ سي بون. دوك ندير لا سيليكسيون ديالها غير باش نلونها. هادي بغينا نلونوها بالزرق اللي كاينه عندي هنا، وهاد نلونها هاد 25 درهم بغينا نلونوها باش بالحمر هنا. هانيا نجي هنا ونلونها بالحمر. تري بيان. الوغ هاد 25 ندير غير اسباس نزيدها شويه لقدام. تري بيان. الوغ دابا جو في لا سيليكسيون ونهز نديبلاسيها واحد شويه، نديفيا باردون بتيت روطاسيون غير باش تجي فهاد لا فورم اللي كاينه عندنا هنايا. تري بيان جات هي هاديك. تري بيان. دوك هنا كاين عندنا فطور، نسيليكسيوني هادوك جوج بهم كلهم بليطون، كليكي بوطون درون ندير لها ديما اسوسي كيما قلنا باش كنولي كنتحكم فيهم كاملين كيف ما بغيت انايا، بلا نبقى كل مره كناخد حاجه اللي كاينه عندي. الوغ شنو باقي لينا؟ باقي لنا ديك ليماج الكبيره اللي فيها رمضان، وباقينا نكمل ديالي. الوغ اللي فيها رمضان قبل بعدا نكتب ان اوتي تكست ونكتب به هنا لو نو ديال ريستورون. دوك اوتي تكست ديما كليكي هنا. شنو غنكتبوا فيها؟ قلنا ريستورون. دوك هنايا ريستورون مكتوب عندنا تما سي اف. دوك هنا بيان سور نكتب انا اللي بغيت. ندير كولور نديرها بالابيض ها هي، ونكبر شويه لاطاي ديالها. بغيت نزيد شويه لاطاي ديالها راه نزيدها، ونخليها بهاد لاطاي ديالها. كنا كنكبروا لاطاي باش ندير هنايا 26 ولا ندير 36. شوف مزيان 36 حتى هي جات مزيانه. ونكليكي هنايا و جو بو ديبلاسي. ها هي كيما بغيت انا نحطها ريستورون هنايا. تري بيان. غير باش ما نخرجهاش على بلايصه على ولا ندخلها للبلاصه اللي كاين عندي فيها. دوك جو بو ديبلاسي. الوغ هنا بغيت ندير واحد لو تري اللي كيفصل ما بينات هنا وهنا. الوغ ها هو غير اوتي تري. دوك هنا كنديرو قلنا شيفت معاه غير باش يمشي مقاد ما يكونش معوج ولا شي حاجه. الوغ هنايا ندير له ديالو بالصفر ونكبر الكونتور ديالو واحد شويه. سي بون. الوغ شنو كاين عندنا هنا اخر؟ كاين عندنا هنايا التليفون بيان سور. بالنسبه لهاد ليماج راه غادي نحطها لكم نتوما باش تخدموا بحالها. التليفون بيان سور غادي ناخذ اوتي تكست نكليكي هنا. شنو غنكتبوا؟ تيلي ها هي دو بوين، وندير النيميرو التليفون اللي كاين عندي بيان سور 066666. الوغ شنو كاين تحت التليفون؟ كاين عندنا لادريس ادريس دو بوين هنا، وهنا نديرو مثلا سونتر فيل جو سي با لا فيل اللي نتوما كاينين فيها سونتر فيل. الوغ نسيليكسيوني هادو كاملين اللي كاينين عندي هنايا ونحاول نلونهم بالابيض باش يجيو ساهلين ومزيانين. سي بون. هنا هاد لوتي هذا ديبلاسيها اللي كاينه عندي هنايا ونردها هنايا. تري بيان. ها هي مقاد. الوغ كاين هادي نديبلاسيها واحد شويه. هاد دو بوين اللي كاين عندي هنايا ندير اسباس غير باش يكون داكشي مقاد مصايب. ها هي التليفون على لادريس، ونزيد واحد 6 هنايا ولا 6 اخرى غير باش تكون قدها قد سونتر فيل. الوغ شنو باقي لينا الفوق؟ بيان سور باقي لينا لاحظوا معايا هنا. دونك بيان سور كاين عندنا هنايا لو موني سبيسيال بوغ فطور رمضان. دوك هنا بيان سور ولا ديك ليماج اللي كاينه عندي هنايا ديال رمضان. هذيك ليماج حتى هي راني جبتها، كاين عندي ليماج. دوك غنمشي ندير فيشي ندير امبورتي. دوك ليماج راه ديجا انا سجلتها كاينه عندي بواحد السميه بيان سور. ها هي هادي اللي كاينه عندي هنايا. دوك ندير امبورتي ليماج ونكليكي هنايا بيان سور. ها هي ليماج و جو بو ديبلاسي هاد ليماج هادي بيان سور باش نشوف البلايصه اللي بغيت انا تكون فيها. نكبر هاد ليماج ديالي شويه باش ناخد بها كاع لي زيسباس اللي كاينين عندي انا كاملين. ها هي هنا وهنا بيان سور على ديالي كامل. الوغ من بعد نكليكي بوطون 3 ديسبوزيسيون نقدر نديرها هي نشوفو اون اريغ بلون. الا عطاتني هي اون اريغ بلون
دوك هنا كاين عندنا غير داك رمضان والاخرين. دوك هنا احسن هي ما تكونش عندنا غير بلون، تكون عندهم بروميي بلون. دوك هادو نسيليكسيونيهم، نحيد ليماج ديالي ابار، نسيليكسيوني الاولى ونديرو قلنا شيفت، نسيليكسيوني الثانيه والثالثه وهاد لا كاتريام اللي كاينه عندي هنايا وهادي ها هي. كليكي بوطون دروا ندير لهم هنايا اسوسي باش نبدا نتحكم فيهم كاملين، نكليكي بوطون دروا ندير لهم هنايا ديسبوزيسيون وهما اللي نديرهم اون غير بلون، هما اللي كاينين عندي هنايا اون غير بلون. ونجيب ليماج اللي كاينه عندي هنايا تكون عندي هنايا بروميي بلون. غير هاد لي زيماج نسيليكسيوني غير وحده منهم، ربما انا غادي حيت هما اسوسي غتكون عندي فيهم كاملين لا سيليكسيون. دوك هنا الاولى سيليكسيوني الاولى، دوك شيفت الثانيه والثالثه وهادي اللي كاينه عندي كلهم ندير لهم اسوسي وبوب لا كنا اديسيون انولي اسوسي. دوك هادو كلهم اللي كاينين عندي هاد لي زيماج هادي ها هي. sélectionner la première, shift la deuxième, on بعد اخرى عفوا كليكي بوطون droit ونديرهم هما ديسبوزيسيون ونديرهم هما اون arrière بلون. ملي كنديرهم اون arrière بلون حيت هنا نورمالمون كاين عندنا البوما ديالهم كاملين. دوك هادي ليماج كاينه عندي نكبرها شويه نزيدها من هنا شكون عندي هنا نقص لوباسيتي ديال هاد ليماج نديرو هنايا 40 ولا 60 ولا 50 ها هي تري بيان. دابا عطاتني ليماج ديالي الوغ نزيد ندير 40 دونك مزيانه على الاقل البنت عندي. الوغ كاين عندنا غير داك هذا لو بري اللي كاين عندي هنايا. دوك جو بو ديبلاسي باش تخلي هي لو بري ديالي هنايا رمضان كريم ديالنا هو كيبان عندي. الوغ هنا نكبرها شويه ونهبط ليماج ديالي هنايا غير باش يبان كل حاجه تبقى باينه ديالي. ونكبر من هنا ليماج اللي كاينه عندي هنا تري بيان. هي هادي ليماج ديالي هنا نصغرها شويه من هادي حتى هي باش نبقى عندي متبقاش خارجه ديك ليماج بزاف. الوغ غير فا ناخد ليماج ديالي. شنو باقي لينا فهاد ليماج ديالي اللي مازال ما درناهاش؟ باقينا غير داك ميني ناخدو اوتي تكست ونكليكي هنا شنو سميتو ميني سبيسيال بوغ رمضان. دوك هنا نكليكي هنا ميني. دوك هنا عندنا سبيسيال بوغ رمضان. دوك ها هي كاين عندي تري بيان. دوك هاد الميني هذا نقدر نخليها بهاد لا كولور اولا ندير ليها لون واحد اخر اللي كاين عندي ها هي مزيان. الوغ ديجا ناخد لوتي تكست باش نقدر نبدل فيها انايا ونسيليكسيوني هنا. الوغ ناخد لوتي تكست ندير لا سيليكسيون ديالها وناخدو لا بيبيت ناخد لا ميم كولور اللي كاين عندي هنا ولا اللي كاين هنايا بحال هنا نكليكي هنايا. دوك هي ميني سبيسيال. دونك رمضان كريم بالنسبه لكم كاملين وان شاء الله هاد المجموعه ديال لي زوتي استعملناهم كلهم في لوتي ديال إليستراتور تعاودوا تستعملوهم نتوما عندكم. دونك شكرا.